مرحبا وأهلا وسهلا فيكم عن جديد بقناتي قناة وصفات صحية. رجعت لكم اليوم بوصفة كيتونية بتجنن. وصفة تشيبس للكيتو دايت بجبنة الشيدر، رقائق تشيبس مقرمشة وطيبة ولذيذة ومناسبة لسهرة كيتونية إذا حبيتوا تعملوا نهار فري بدون صيام متقطع، ولكن طبعا ضمن الكيتو. اوعكم تنسوا ضمن الكيتو. خلونا نشوف المكونات. أول شي بحتاج 150 جرام من جبنة الشيدر. طبعا الجبنة نقوها يكون نوعها جيد، ما فيها أي إضافات نشا الذرة أو نشا البطاطا أو زيوت، ممنوعة بالكيتو دايت. الكارب تبعها حيكون 0 جرام والسكر 0 جرام والدسم عالي طبعا. هلأ خلصنا من المكون الأساسي للوصفة اللي هو الجبنة. بحتاج لكوب من السمسم المحمص، ونص كوب من اللوز، ممكن يكون مطحون بالبيت أو جاهز ما بتفرق، 3 معالق زيت زيتون، ربع معلقة صغيرة من ملح الهيمالايا، أنا بجيبه من الريفيل اللي موجود بألمانيا بلاقي، معلقة صغيرة كركم، معلقة صغيرة بابريكا، ومعلقة كبيرة زعتر أو أي نوع تاني انتو بتفضلوا نكهة تانية مثل توم بودرة أو شي. طبعا هذا هو طحين اللوز اللي أنا بستعمله بالعادة. هدول الأنواع ممكن تستعملوا طحين جوز الهند كمان، ما في مشكلة. أول شغلة رح أعملها رح أطحن كوب السمسم اللي قلتلكن عليه. بطحنه بالمطحنة وباخد من اللي أنا طحنتن كوب، يعني كوب مقاس من السمسم بس يكون مطحون، يعني طحين السمسم. تمام. بعدين رح أقطع جبنة الشيدر لمربعات صغيرة، طبعا هي شرائح بس رح أقطع على مربعات صغيرة لحتى يسهل علي تدويبها بالميكروويف. بعدين بدوبها بالميكروويف لحتى تسيح الجبنة تماما. بعدين بضيف عليها المنكهات أو المطيبات اللي انتو بتفضلوها. أنا حطيت ملح وكركم وبابريكا وزعتر، ممكن انتو تستبدلوا الزعتر بتوم بودرة، بصل بودرة، مثلا أي نكهة انتو بتفضلوها، ما في مشكلة. بعدين حطيت السمسم المطحون وطحين اللوز. طبعا طحين اللوز خلوه يكون خشن شوي، يعني فيه هيك شوية لوز خشن حتى يعطي قرشة كتير طيبة، ما بعرف أنا هاد رأيي، وممكن تستعمل الناعم ما في مشكلة. طبعا عجنت المكونات مع بعضها. بعدين بفردها بين ورقتين زبدة بشكل كتير رقيق، لازم تكون كتير رقيقة بهذا الشكل. بقطع على دوائر أو بتقطعوها لمثلثات مثل ما عملنا بفيديو مقرمشات الكيتو، يعني انتو الشكل اللي انتو بتحبوه. بعد ما جهز الكمية كاملة، طبعا أنا حميت الفرن على درجة حرارة 180 لحتى يكون محمى مسبقا. بحط دوائر تشيبس بصينية الخبز، بعدين بدخلها على الفرن. رح حطها أول شي مو على الأرضية تماما، فوق الأرضية بشوي، بس تحمر أطراف قطعة الشيبس بطلعها لفوق لحتى تحمر من الوش، تاخد وش، وبس تكون صارت عندي جاهزة. وصفة ولا أروع من هيك، عن جد خرافية، رح تحبوها كتير ورح تعشقوها وحتجربوها بأكتر من نكهة، وإن شاء الله ما رح تستغنوا عنها. أحسن ما ناكل شيبس يكون ماله صحي ويطلعنا من الكيتو، بنعمل شيبس بإيدنا ونكون واثقين من مكوناته، وبنفس الوقت بننبسط بأكلة مميزة لسهرة كيتونية مميزة. طبعا جربوها، وإذا عجبتكم لا تنسوا تتركوا رأيكم بالتعليقات بأسفل الفيديو. طبعا المكونات دائما أنا بكتبها بصندوق الوصف، وأي شي بدكم إياه طبعا اتركوا لي إياه بالتعليقات. طبعا هاي الكولا اللي أنا استخدمتها هي كولا كيتو دايت، طلبتها من الأمازون. اسمعوا القرشة بتجنن عن جد، جربوها ورح تدعولي. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوني من اللايك والشير والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لحتى يصلكم كل جديد. بحبكم كتير، بشوفكم بالوصفة الصحية اللي بعدها. باي باي.